السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله فيديو جديد، وصفه جديدة على قناتي وقناتكم رحمه تيفي. اليوم ان شاء الله غادي نقدم معكم القطبان، كيجيو لذاذ لذاذ بزاف ورطبين. كنتمناهم ينالوا الاعجاب ديالكم، وما تنساوناش من ال partage والبصمه والاشتراك فضلا وليس امرا. كنبغي نرحب بالناس القدام، كنقول لكم مرحبا و100,000 مرحبا، الدار داركم. وبالنسبة للناس الجداد كنقول لهم مرحبا بكم، 100,000 مرحبا، نورتوني وشرفتوني. بالنسبة لهذا القطبان كنحتاجو كمية ديال اللحم على حسب افراد العائلة، اللي كنقطعوها طريفات صغار بحال هكا، كنضيفوا عليها المعدنوس، فلفل احمر واحد المغروف صغيرة بالنسبة لهاد الكمية ديال اللحم اللي عندي، مغروف صغيرة ديال الكمون، شوية ديال الابزار، ملحة على حسب الذوق، شوية زيت المائدة، واحد نص حامضه، واللي عنده الخل يمكن له يعوض بالخل، انا ما عنديش الخل فعوضته بالحامض. واحد البصله صغيرة بيضة مطقطقه. بالنسبة للبصله البنات، الا كنا غادي نطيبوا القطبان في النهار ديالهم كنعملوا البصله، بالحق الا كنا غادي نخليهم يباتوا فما كنعملوش البصله حتى لغدا، عاد كنعملوا لهم البصله وكنوليو نخلطوهم عاد كنطيبوهم، حيت البصله كتطلق الماء في القطبان وما كتبقاش ديك اللقامه مشبره في القطبان. كنخلطو مزيان. كنخلطوهم مزيان مزيان حتى كتشبر فيهم ديك اللقامه. كنتمنى انكم تبارطاجيو هذا الفيديو فضلا وليس امرا مع احبابكم وصحابكم، واللي كيشوف اول مرة القناة ديالي وعجبو المحتوى ما ينساناش من واحد ال like، واحد ال commentaire زوين بحالو. كنغطيو ديك اللحم بواحد بلاستيك سلوفان. وكندخلوه للثلاجه عفوا. الا كنا غادي نطيبوه في النهار ديالو كنخليوه على الاقل واحد 4 سوايع، كنخليوه على الاقل 4 سوايع عاد كنطيبوه. ومن بعد 4 سوايع كنعملوا اللحم في القطبان. في هذا الاثناء كيكون المجمر د الفحم كيشعل عندنا.